شلونك؟ اهلا وسهلا فاطمة. اهلا، الله يسلمك. مرحبا، اهلا وسهلا بالاعلاميه المتميزة والراقيه، الله يديم النجاح والتوفيق ان شاء الله. فدوى لعيونك. فدوى لقلبك، الله يوفقك فاطمة. انت من اهل الدورة؟ لا، انا مو من اهل الدورة، انا طالب يعني محافظات وجاي ادرس هنا بكلية. يا عيني، من يا محافظة؟ انا نجف. حياك الله، بيتك الثاني، الف هلا بيك. اهلا وسهلا بيك، الله يوفقك. شنو اكثر شيء تحب تسوي؟ والله اني هوايتي الشعر. صدق؟ احب الشعر. تكتب لو تسمع؟ اكتب واسمع. أيوة. من تسمع؟ اسمع حسين البهادلي، اسمع سمير صبيح، يعني هواي احب الشعر يعني. زين، وانت شنو عندك تكتب؟ اني كاتب قصيدة يعني على قصة هي. قصة؟ اذا تحبين اسمعيها. بس يلا احكي لنا القصة. يوما ما كنت يعني تواصل وحب ويا بنيه، فالبنيه من غير محافظة هي، فنحكي انا وياها، قالت علي اهلي ما ينطوني. قلت لها ليش يابا؟ قالت اني سنية انت شيعي. انا من تكريت انت من النجف. النجف. زين. احنا نحط صدام، انتم بتحبون مقتدى. فاني ما حبيت اطول وياها الموضوع، فحاكيتها قبل رديت عليها بشعر. قلت لها نذر لا وافقوا وانطوش لسوي الزفه من عرعر، لجيب نمشي بن هذال خافن ابوك تعذر، لحزم جغيف ودليم وعزم جبور وشمر، لخل عمامك يرقصون هالقد ما حل المنظر، لخل الناس كلها تزف عرسك حروب وجوز اكثر، دشوفيني الم بناس ويم عيونك الطشر، يم غيرك كرهت الخير ويم وجهك عشقت الشر، انا بالثقل معروف بس يمك اخف واصغر، يا كنش قاعدة اميال وانا عليك هيك افتر، فر العمر يمات هيك ارد خلصه، والقلب لو ملات من شارة قصة، من انظر الحلوات كلهن فرد لون، بس تحبها الروح تلطش بالعيون. يقول منتظر ذاك اليوم والحد لما اموت، لو حضنك احظى بي لو حضن تابوت. سلامت. الله يجمعكم. انت هسه ما انجمعتم. زين، لا هسه. الله يجمعكم يا رب. رحم الله والديك. ويكتبها من نصيبك ان شاء الله. الله يوفقك.